مش كل زيادة حلوة. الذوق الزيادة بيوصل لضياع الحقوق، والمجاملة الزيادة بتخلي الناس تفتكر انها عاملة اللي عليها. الصبر الزيادة بيخلي اللي قدامك يفتكر اننا قابلين الغلط. الادب الزيادة في طلب الحقوق بيخلي اللي واكل حقوقنا يفتكر اننا مش عايزينها واننا ضعاف قوي. المساحة الزيادة بتخلي الناس تفتي زيادة وتبوظ الحاجات الحلوة. والثقة الزيادة بتخلي الناس تندفع من غير منطق. مش كل حاجة زيادة حلوة. النتائج السلبية بتخلي رد الفعل برضو زيادة. أبواب كتير حلوة بنقفلها لما نلاقي هواها زيادة. مش كل حاجة زيادة حلوة. خدها قاعدة.